السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم جعفر من حلقة جديدة. واليوم حلقتنا لليوم اللي نفرق بين اللعبة الحقيقية مال الطفل الشرير واللعبة الكذبية او المقلدة. طبعا بالاخير راح اعوف لكم تعليقاتهم، شنو اساميهم بالوصف مال الفيديو. طبعا لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، ويلا وخلينا نبدي بال اول لعبة. okay، طبعا بداية تدوس على الشاشة حتى يدخلك للعبة، وهذا الطفل المعروف. اوه، المكان جميل. okay، هسه اول شي ما نعرف هو شي. ها، السلام عليكم. والله ما ابي حل. okay، قاعد لك قاعد. ها، تريد تاكل لو تريد حليب لو شو تريد؟ يريد حليب، شكله يريد حليب، شكله يريد حليب، شكله. هاك هاك حبيسي. ايه هل ايه ايه ايه. زيد خشبك، زيد خشبك، زيد. لا، على اجيب لك حفاضتك. السلام عليكم ورحمة الله. أدري شنو اندرمان لو سلندرمان لو منو انت؟ ما تقول لي من انت؟ ما شكله شلون يخوف وهو قاعد يضحك. خير منه. هسه اروح انام؟ لا، انتو ها، لا، اودي الطفل لل شو يسمونه، ايه، ايه ايش يسموها، الشرباية مالته، ما يعني ايه. المهم هاك نام لك، نام. هسه يريد مني ان اذهب اباوع على التلفزيون. والله شنو هذا التلفزيون؟ خاب ما شلونك من شنو هذا والله. المهم قط جميل ايه ندوس. شو نسوي؟ ما شو نسوي؟ ها، اروح ها ايه، سأروح put to bed. ايه، عافية بالبطن. ها، يريد نطفي الضوء. وين ضوء؟ وين ضوء؟ من هذا؟ وين ضوء؟ أين هو الضوء؟ شنو؟ أقرأ لك قصة، قصة ال cat الأسود. وين ضوء؟ معقول هذا ينام بدون شنو هذا؟ حبيبي، انت تنام لو لا؟ نامت لو لا؟ اذا ما تنام هيك انام بالقوة. بعد شلون يضحك، شلون يضحك. منين اطفي الضوء؟ تعال، هاك هاك، العب. شو تريدني اسوي؟ طفي الضوء وش اسوي يعني؟ شو يريدني اسوي؟ ها، طفي الضوء. لا، انت شو عليك؟ انت شو عليك؟ وخر، انت ما عليك. اريد الضوء طفيه. ها، اقرا لك قصة. شو تريدني؟ والله عمي، finish your book and sit down. حلو، يريدني اقعد. وين اقعد؟ على التلفزيون. وين التلفزيون؟ هيا التلفزيون. ليش قاعد ميلسه؟ ما اعرف. okay، شنو هاي؟ شلونك؟ السلام عليكم. شنو هاي؟ والله ما ادري. المهم شو يريد نسوي هسه؟ الله، open. شنو هذا المكان؟ هذا يشوف، هذا يشوف، شنو يخوف، مرعب والله. شكله يخوف. نشوف شنو الحل هسه، شنو الحل؟ والله ما ادري شنو الحل، شنو الحل شباب؟ نشوف الحل ونرجع لكم. يا الله شباب، عرفنا شنو الحل. طلع يريد قصة. اي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اقلب اقلب اقلب، يا الله، يلا نام. هذا شلون طمع. bye bye. هسه شيريني ما اعرف والله شو بده. leave and close the door. ها، لا، يريد نسد الباب. 6. يلا نام نام. هسيريني watch TV on the sofa. تتلل تتلل. يلا اقعد. يلا ال day الاول، طبعا لازم كلها نختمها بالبداية وبعدين نروح ال game الاول، اللعبة الاولى نختمها كلها وبعدين نروح لل هذا الثاني. هسه شيريني settle baby، يعني نروح له. حلو، رحت له. شيء ها مو خذيت البامبستوت بوعص. طفل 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 طفر طفل طفر. دور عليه، دور عليه. ايش نزلك من الآدم؟ شو تريد؟ شو تريد من الآدم؟ ش عنان، راح العنان. هسه شنو يريد؟ هذا شو يسمونه؟ وين حليب يعني يومك؟ شو تريد؟ شو تريد؟ Put baby to bed again. من هم اودي. تعال تعال روح نام، ترى ما ناقصك هاني ولي. شاكو ليش ذبيته؟ ادري شنو وسخة، خو ما وسخة. شنو هسه؟ يلا put the character in the cot. شنو يعني؟ هنقصها مرة ثانية. هاي شنو؟ شيريد شيريني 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 نسوي. ما ينام ما ينام، شو اسوي له؟ ما ينام، ما يحب النوم. يلا شو نسوي له هسه؟ شنو هذا؟ بس انا افتهم شنو هذا؟ شو يريد نسوي؟ طبعا نروح نشوف شو يريد ونرجع لكم. okay شباب، بعد مرور كثير من الوقت قررنا نذهب الى اللعبة الاخرى. شو اسوي؟ ما قاعد افهم شو اسوي. نلعب على النسخة العراقية، خلينا نشوفها. يعني هم نسخة عراقية وهم انجليزي، نسوي باللغة الانجليزية. استغفر الله. طبعا اللي يقول لي شلون عرفت عراقية، شوفوها من الخلفية. انا طفل، انا طفل، من الطفل انا طفل ومن الطفل. انا طفل. النسخة العراقية عكس كل شي، والله عكس كل شي. النسخة اللي اقول لك انا كل شي ما شايف. شو اسوي؟ اروح اطلع من النافذة؟ ايه ما اطلع، ما اقدر. اروح افتح الباب ما ينفتح. يمه شلونك حبيبتي؟ ها هسه اقدر افتح الباب؟ بيبي هسه شنو صار؟ شو اسوي هسه؟ يمه شلونك حبيبي؟ وين راح؟ وين راح هذا؟ تعال لك، تعال. انت من انت؟ انت منو؟ انت منو؟ انت من انت؟ انت من انت؟ السلام عليكم. من انت؟ من انت؟ من انت؟ من انت؟ افتح الباب، افتح الباب، لك افتح الباب، لك افتح الباب. السلام عليكم. شنو ادخل بداله يعني؟ شو اسوي؟ هذا المفتاح. دشا نسوي لك. شنو هنا نرمي؟ والله لو ما رامين احسن لنا. تعال، وين البيب؟ وين البيب؟ شو نسوي؟ هسه وين نروح؟ ها؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا يا اخي؟ شنو هذا؟ شنو هذا يا اخي؟ شنو هذا؟ ها؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ ما قاعد نفهم شيء يا اخي. شنو هذا؟ ايه حبيبي، هذا المفتاح اذا احتاجنا. ها؟ Give the toy to Teddy. شنو؟ شنو نسوي؟ شنو نسوي؟ دخلت عن كل شي قاعد اشوفه لون اخضر. شو يريد نسوي هسه؟ هذا ما ينفتح. هاي النسخة العراقية. شنو السالفة؟ شنو السالفة يا أخي؟ شنو؟ ده الموضوع كله صعبينه. شو نسوي هسه؟ شو نسوي؟ ندخل بدل يا أخي. شنو السالفة يا أخي؟ شو نسوي يا أخي؟ شنو؟ المفتاح كركمت الغرفة كلها. هو يريد خشباية هنا، أنا متأكد. بس منين؟ والله منين؟ إيه. طبعا نسيت أقول لكم شباب، راح أحط كل لعبة تقييم. كل لعبة هذا ايش لاعب 50 لعبة، راح أحط لهاي اللعبة تقييم ولهاي اللعبة تقييم. ها بس يمكن اثنيناتهم التقييم مو زين، اثنيناتهم اعتقد، لو ما قاعد اعرف العبها. شنو هي؟ شو تريد انت؟ شو تريد عم الدب؟ شو تريد؟ شو تريد انت عم الدب؟ خشباية ما عندي، روح دور لك على خشباية. هاي انا ايش قاعد اسوي؟ ايش قاعد اسوي بروح انا؟ ايش قاعد اسوي؟ ها يا اخي شنو؟ شنو هاي يا اخي؟ شنو؟ اعتقد ان هنا نكون وصلنا لنهاية هذا المقطع. طبعا اللي يعرف شنو طريقة حل اللعبتين هاي خلي يكتب لنا بالتعليقات، لان ما قاعد اعرف اختم اي لعبة منهن. وبس لهنا نكون وصلنا لنهاية هذا المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، لازلنا بالمحاولة. وبس مع السلامة، باي باي. التقييم هو اللعبة هاي بالنسخة العراقية 5 من 10، واللعبة الأصلية 8 من 10. وبس هنا نكون وصلنا لهذا المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامة، باي باي.